فاني قلت له بس عوفني لا تسوي لي شيء. باثناء من كنت اني اصرخ هددني، قال لي اذا ما تسكتين انا راح اغتصبك. فاني سكتت، خفت انه صحيح يسويها فسكتت. عاد بعدين طلعوا، من طلعوا ظليت انا ببالي وين ابويا، ليش ابويا ما حس بي كل هذا اللي صار، وهو كان نايم بصفي. فقعدت لقيت الغرفة مالتنا الملابس كلها مطيعيها، الكنتور مكسور. فطلعت ادور على ابويا وانا انزف قوة امشي، لقيت ابويا بالاستقبال، احنا كنا نايمين بالغرفة، لقيت ابويا بالاستقبال ميت مكتفي وايديه يعني شناطه خاليها. فانا خفت ما قدرت اتقرب على ابويا، وعبالي يعني هم بعدهم موجودين بالبيت، يعني ما عبالي هم كلهم طلعوا. فرحت بالشارع ظليت اعيط، جو الجوارين دخلوني لبيتهم، واجوا بعدين شافوا الحادث وخبروا. يعني جيت لقيتي ابوك ميت؟ اي شفت. خانقيه؟ اي خانقيه. يعني خانقين ابوك وبعدين جايين عليك؟ هو ابويا عرفهم، يعني شايفهم وعرفهم فخنقوه. من اهل المنطقة هم؟ اي من المنطقة. جوارين؟ اقربائنا. شماله؟ اي. ويعرفون ابويا ويعرفون انه احنا ما عندنا احد وبس بنات وكلش زين يعرفونه، واختهم جيراننا، بس يعني انا ما اعرف يعني شنو هاي النذاله اللي هيك سووا، ويعرفون ابويا هو شنو، ابويا رجال كبير وكان اسير، ليش هيك سويتوا بي؟ كان يعني اخذتوا الفلوس اخذتوا كل شيء، بس مو هيك تسوونه، ليش يعني هسه احنا شنو حياتنا؟ دمروا حياتنا، ظلينا بس احنا وامي، يعني ليش شنو اللي استفاديتوه انتم؟ وحيدر فوقاها يعني يعرف احنا شنو بينا ويعرف ايش عندنا.